احنا تو كده باش طلعت شوية انت ولا؟ انا اي اطلع شوية تلقى محطة على يمينك. يلا قائد ميديا تونس. اي باهي. ها؟ هات. لا قائمة. قائمة الحزب الإصلاحي الدستوري. ايه. اه. تاع انتخابات. بس. القائمة قيمناها بتاع نداء تونس. اللي لوجوا عليها. ترى سامحني لا مش نصوروها قيدت تحت منها. هذوما باش نقرا بالواحد بالواحد. رضا مقني. باش نطبع لا باش نقرا بالواحد بالواحد. سي رضا مقني. ما تسيدش برمي ما تسيدش. هذا هو. هذوما الليستة نتاع بطاقة الحضور في حركة نداء تونس، اوكي حركة نداء تونس بطاقة حضور 5/8/2012. donc 5 اوت 2012. اي بعد سي رضا مقني متقاعد، فتحي المستوري متقاعد، مرشد العايدي عامل بمعهد، عبد الرحمن العرفي متقاعد، نور الدين السلامي وكيل شركة، محمد امين البردع، سي محمد امين البردع اشهر من نار على العالم، محمد امين البردع طالب ويقرا في الافساك ومعروف بالفساد نتاعو من قبل في التجمع، محمد الشريف متقاعد، مرشد بالجماعة، موظف CNSS، امين الغريبي مهندس، رامي بن جماعة مهندس معماري، الطاهر العش محامي، احمد الاصفار متقاعد، عبد الرزاق الحمامي صيدلي، امير خير الله استاذ تعليم ثانوي، طاهر الجربوعي طالب مرحلة ثالثة، محمد العمامي صيدلي، عزيز الطيف وكيل شركة، أنس البربري جامعي الجربوعي، أنس الجربوعي جامعي سامحوني، محمد الصحبي الجمل جامعي، عبد الرحمن علولو جامعي. هذوما بالنسبة لبطاقة الحضور اللي يحكيو هما 80,000 منخرط، عندهم 10 كعبات في صفاقس. ما احناش فاهمين كيفاش 80,000 منخرط هذوما، 80,000 هذوما منين جابوهم؟ كانش يلمدوهم من تونس العاصمة وحدها.